وبتطلع بالجمال والطعامة اللي انتوا شايفينها دي وبلون ذهبي شهي. بسم الله بديت وعلى النبي صليت عليه افضل الصلاه والسلام. ازيكم حبيباتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. ان شاء الله هقدم لكم النهارده اجمل واسهل وصفه للجلاش، وبحشوه مميزه وسهل جدا، ومن نص لفه جلاش هتعملي الجمال والطعم اللي انتوا شايفينها دي. يلا بينا نبدا، واتمنى تفاعلكم على الفيديو، يعني يا ريت لايك وكومنت واشتراك في القناه لو اول مره تشوفيني، وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك ان شاء الله كل اشعار بكل فيديو جديد هعمله ان شاء الله. ويلا بينا نبدا بالفيديو، وبالصلاه على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. ويلا اولا كده نبدا بتجهيز شربات الحلويات بتاعتنا. هنجيب الاول حله وهنضيف فيها كوبايتين من السكر على كوبايه من الميه. بعد كده هنضيف نص عصره ليمونه، وبعد كده هنضيف باكت من الفانيليا. هناخد بقى الحله بتاعتنا دي وهنضيفها على النار، على نار تكون متوسطه شويه لحد ما تبتدي تغلي معايا بالمنظر ده وتتقل. هسيبها جانبا لحد ما تبرد. يلا نجهز بقى الحشوه اللي احنا هنضيفها جوه الجلاش. اول حاجه هنجيب، بصوا ديت كده كنافه متجمده في الفريزر. ما عندكيش كنافه متجمده في الفريزر، هاتي كده كنافه عاديه وحطيها على صينيه وافرديها. بعد 5 دقايق بالظبط هتلاقيها نشفت، هتبتدي تفتتيها بالمنظر ده. انا بقولك في الفريزر لان بعد الفريزر ما بتطلعيها بتبقى بسهوله جدا ان انت تقدري تفتتيها. بعد كده نضيف كميه من السوداني المجروش، وبعد كده هنضيف معلقتين من جوز الهند، وبعد كده كميه بسيطه كده من الزبيب، وابتدي اقلب واخلط الكميه كلها مع بعضها بالشكل ده. على الخليط ده هبتدي ان انا اضيف كميه بسيطه جدا من شربات الحلويات اللي احنا عملناها في اول الفيديو. طبعا هسيبه يبرد تماما، وبعد كده هاخد معلقتين كبار بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده تقيل جدا. هبتدي بقى ان انا اقلب المكونات كلها مع بعض. طبعا نحاول ان احنا ما نزودش شربات الحلويات اكتر من كده، احنا عايزين كميه بسيطه لان عايزينها زي ما انتم شايفين كده تبقى يعني فيها حبيبات متماسكه وقريبه جدا من بعضها. ويلا ناخد معانا لفه الجلاش ونبتدي نجهز الوصفه بتاعتنا. اول حاجه هبتدي افرد الجلاش بتاعنا بالشكل ده عشان هبتدي ان انا اقطع بالسكينه كده، وهبدا ان انا اظبط المسافات واقطع بالطول بالمنظر ده زي انتم ما شايفين كده. مش قادرين نظبط المسافات كويس، ممكن نقيس كده بمسطره عشان نطلع المقاسات كلها مظبوطه. هنا انا هبتدي اخد المجموعه اللي انا هبدا بيها، والباقي هبتدي اغطيه بورقه الجلاش او اغطيه بفوطه عشان ما ينشفش معايا. بعد كده هاخد ورقه واحده بس من الجلاش وادهنه كده بحاجه بسيطه من الماده الدهنيه سواء كانت زبده او سمنه. بعد كده هاخد الطبقه التانية واحطها عليها بالشكل ده، بس اظبطها عليها تمام، وادهنها تاني للمره التانية. وبعد كده اخد الطبقه التالتة، وبعد كده اعمل الطبقه الرابعه. تمام، دي كده خلصتها. هبدأ بقى كمان في اللي بعدها. وكده خلصت الكمية كلها زي ما انتم شايفين بالمنظر ده. هبتدي بقى ان انا اخد واحدة واحدة، وهبتدي ان انا اقسمها بالنص بالسكينة. تمام، يبقى انا كده عملت زي شكل مستطيل. خلاص هاخد اول واحدة وهبتدي ان انا اعملها من الاطراف كده. عارفين شكل المروحة بتاعت زمان؟ زي كده بالظبط كأني بعمل الورقة مروحة. بصوا هتنيها بالشكل ده، شكل كده عشوائي شوية. وبعد كده هاجي في المنتصف واخد الحشوة اللي احنا عملناها مع بعض، واتني الطرف ده على الطرف ده، بس مش هقفلها للاخر زي ما انتم شايفين كده. واخد عندي المادة الدهنية بتاعتي سواء كانت زبدة او سمنة، وهبدأ ان انا اتني الطرف ده والطرف ده عليها. بصوا القطعة بتطلع بالشكل ده، بتطلع شكلها لذيذ جدا، وفي نفس الوقت الطبقات بتاعتها بتديكي ارتفاع كده جميل، وبتبقى مورقة يعني كل ورقة لوحدها بتدي زي قرمشة كده جميلة جدا. هبدأ بقى ان انا اعمل الشكل التاني برضو نفس الحكاية، واحدة تانية هقفلها بالمنظر ده يمين وشمال مع بعض، واحط المادة الدهنية بتاعتي. وبعد كده هبتدي اقفل الجنب اليمين، وبعد كده اقفل الجنب الشمال بالشكل ده. جربوها هتعجبكم جدا، شكلها بيبقى لذيذ جدا بعد ما بتستوي كمان. بصوا بقى هناخد كمان هنعمل شكل تاني. خلاص هبتدي كده اخد مجموعة وادهنها بحاجة بسيطة من الزبدة، وبعد كده افردها بالشكل ده. وهاجي عند الفتحة بتاعتها وحاجة بسيطة برضو من الزبدة، وهبدأ كده اخد الطرف بتاعها على صباعي
وهلف لفة زي الرول كده بالظبط. بصوا المنظر بتبقى بالشكل ده، الطرف بتاعها هبتدي اتنيها من تحت. انا كده لما تنيت الاطراف بتاعتها من تحت انا كده عملت لها زي قاعده، يعني الحشو اللي انا هضيفه من جوه مش هيلامس القاعده بتاعتها من تحت ولا يتحرق، زي ما اكون بالظبط عملت زي شكل كوبايه صغيره. عارفين شكل عش البلبل اللي احنا بنعمله في الكنافه دي؟ بتبقى زيها بالظبط كده تقريبا، بس بطريقه سهله قوي. وفي الشكل ده على فكره انا بستخدم هنا ورقتين بس، يعني بضيف ورقتين بس فوق بعض، وابتدي الفها رول زي ما انتم شايفين كده والفها على صباعي. اما عن المرحله اللي انا بضيف فيها الماده الدهنيه بتاعتي قبل ما الفها، فدي علشان تديها توريقه حلوه كده وتخلي كمان اللون بتاعها يبقى ذهبي. تمام، زي ما انتم عارفين طبعا الجلاش لما بنضيف له ماده دهنيه كافيه ليه بيديكي لون ذهبي جميل جدا اثناء التسويه. وكده خلاص احنا خلصنا الكميه كلها تقريبا. يلا بقى نبتدي نجيب الصينيه بتاعتنا وندهنها برضو ماده دهنيه زي ما انتم شايفين، ونرص بقى الجلاش بتاعنا بالشكل الجميل ده. انا عايزه اقول لكم الكميه دي من نص لفه جلاش بس، انا ما عملتش لفه جلاش كامله. وقبل ما ندخل الصينيه الفرن نبتدي ان احنا نضيف عليها نقط بسيطه كده من الماده الدهنيه، سواء كانت زبده او سمنه زي ما اتفقنا. طبعا انا مسخنه الفرن بتاعي مسبقا، وهضيف الصينيه بتاعتي دي في رف وسط درجه حراره 180. ونترقب طبعا الصينيه بتاعتنا لان الجلاش ما بياخدش وقت خالص اثناء التسويه. لو لقيت السطح بتاعها لسه ما خدش اللون الذهبي شغلي عليها الشوايه، بس خدي بالك لازم ان انت تتابعيها كويس جدا. وبتطلع بالجمال والطعم اللي انت شايفينها دي، اللون بتاعها بيبقى ذهبي بالشكل ده. هبتدي بقى ان انا اخد الشربات الحلويات واسقيها على طول. وطبعا ما ننساش اهم حاجه ان الشربات بتاعنا يكون بارد تماما، والجلاش بتاعنا يكون طالع من الفرن سخن بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. ونبتدي نميل الصينيه بتاعتنا من كل اتجاه بالشكل ده عشان نوصل الشربات يبتدي ان هو يدخل في كل قطعه من الجلاش. خلاص انا سبتها بعد ما بردت طلعت بالشكل الجميل ده. خلاص شربت الشربات بتاعها كله تماما، ما شاء الله التسويه بتاعتها مظبوطه جدا، اللون ذهبي، القاعده والسطح بتاعها زي ما انتم شايفين، والتوريقه بتاعتها طالعه في منتهى الجمال. ومن اساسيات نجاح الجلاش لازم يكون الشربات الحلويات يكون بتاعنا يكون تقيل ومظبوط زي ما شفت في اول الفيديو. ده بيخلي الجلاش يفضل معاكي وقت اطول، مقرمش بطريقه، واثناء التقديم تقدري انك انت تديها شكل جمالي كده على سطحها. يعني ممكن تحطي جوز هند، ممكن تضيفي سوداني مجروش، ممكن تضيفي فستق. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.